السلام عليكم اخوان تعرفون بعض المشاكل تصير بسبب البعد البؤري، واكثرها بسبب يكون تثقيب مو صحيح، فيكون انحراف. يعني انت تجيب البعد البؤري بس تلقى العدسة مو للنص، مو بسنتر الطبق. فشون حتى تثقب؟ علمك الطريقة، لا تدوخ بيها. اهم شي تجيب الشاشة متساوية، خلينا نقول نفرض متر. اذا طبقك كبير 180 جيب 120 سنتيم او 115 كافي شيش. اذا ظن 150 160 هسه هذا مثل 160. جيب هاي الشاشة طولها متر، اي شيش متر، اي شي متر جيبه. بس هو هذا ما دام انت راح تنصب وعندك شاش قل له اعطيني متر. هاي اللي سنة 13 كمثال. وتختار اي حافة منهن، توحد المسافة. اهم شي مثل هاي المسافة توحدها من 10 سنتيم 20 سنتيم، دائما خليها اقل شي فد 10 سنتيم. ومد خلي كل راس برغي مثلث نقطة، هنا تأشر نقطة. هاي ورا ما تأكد انه صارت ابتعدت عن الحافة 10 سنتيم، والمسافة منها بعد بالمليم، يعني بالمليم صارت متساوية. وثقب هنا راح تضمن انه يكون تنصيبك سهل وبعدك البؤري مواجه لسنتر الطبق. هاي اسهل طريقة وعملية جدا. الطريقة العلمية اذا تريدها اخوان، هاي الطريقة اعلمك الطريقة العلمية همين. هسه هذا حجم الطبق خلينا نقول 150 الوتر مالته. هذا منا من الحافة للحافة 150. تجيب هذا نصف القطر، هذا منا مركز الطبق للحافة. هذا شوف اخوان بس يكون واضح، منا اللي جاي هذا يطلع 75. تطرح منا هاي المسافة 10 سنتيم 75. هاي منا 75 خلينا نقول كمثال. تطرح منا هاي المسافة ايش قد يبقى؟ 65. مثل التتريدي كذا ما عندك الشاشة 65. تضربها في من؟ تضرب في الجذر التربيعي رقم 3 لأن هو مثلث. تطلع عندك القياسات المضبوطة. فتختار حافة منهن على هاي المسافة اللي عندك، تختار الحافة تنقص 10 وتبدي تحسب بالضبط، راح يطلع لك مسافة متساوية. هاي الطريقة العملية والطريقة العلمية. فانت يا الأسهل لك طبق. أنا نصحك بالشياش لأن سهلة جدا. ما عندك الشياش تريد بعدين على راحتك تسوي الطريقة العلمية. هسه اخواني هنا أنا لاحظ، نفرض قطر الطبق 150، نختار أي مسافة نريد نتركها، نفرض 10 يبقى 65. نجي هاي 65 شو نسوي؟ نضربها في جذر التربيع رقم 3. هاي المعادلة لاحظ اخواني، 65 في جذر التربيع رقم 3 طلع لنا 112 ونص. وهاي راح تكون مسافة بين ثقب وثقب 112 ونص بالضبط اخواني. اضبطها ان شاء الله الفكرة واضحة اخواني. شكرا جزيلا.